الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 31 من مايو. سنتحدث في هذا الفيديو حول تقدم الوحدات الروسية في مدينة كوستانتينيفكا ونسبة السيطرة الروسية عليها، إضافة إلى عمليات التقدم في جبهات زابوروجي، وأيضا حول سيطرة الوحدات الأوكرانية على إحدى البلدات في جنوب دونيتسك، والتعزيزات العسكرية الروسية التي جرى إرسالها بكثافة إلى محور جنوب دونيتسك لاحتواء الوضع هناك. ما الذي يجري؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. ونبدأ مباشرة باتجاه مدينة كوستانتينيفكا. الوحدات الروسية في هذه المدينة في الجزء الغربي واصلت تقدمها وسيطرت على هذه المساحة هنا باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. هذا التقدم الروسي كان بعمق 570 مترا بعرض نصف كيلومتر. القوات الروسية تمكنت من السيطرة على مبان في هذا الاتجاه، طبعا مبان ضخمة. القوات الروسية في هذه المنطقة هنا تقوم بمحاولة تطويق القوات الأوكرانية أكثر فأكثر عبر ربط مناطق السيطرة هنا ببعضها البعض لإغلاق هذه المنطقة على الوحدات الأوكرانية المنتشرة في هذه الأرجاء. دعوني أشرح لكم أكثر حول ما الذي يحصل في هذه المنطقة. وحدات من الفوج العاشر دبابات مع تشكيلات عسكرية روسية أخرى تحاول التقدم من الجهة الغربية مع قوات من اللواء الرابع وقوات من اللواء 72 وقوات من الفوج 103 والفوج 20 يقومون بالتقدم من الجهة الجنوبية الغربية. وحدات من الفوج 78 والفوج 1442 والفوج 1307، أقول وحدات وليس الفوج كاملا طبعا، هي من تقوم بالتقدم هنا من هذا الاتجاه الجنوب الشرقي مع الجهة الشرقية، مع وحدات أخرى تتولى عملية التقدم والضغط في اتجاه مولوشاركا ومحيط نوفوديمتريفكا نحو القسم الشرقي في الوسط. عمليات واسعة الجيش الروسي لنرى إلى أين ستؤول الأمور في هذه المدينة. كم تبلغ الآن نسبة السيطرة الروسية على مدينة كوستانتينيفكا؟ تبلغ 39.44%. هذه هي نسبة السيطرة الروسية في مدينة كوستانتينيفكا. أما فيما يتعلق بالعمليات في جنوب دونيتسك، كانت الوحدات الأوكرانية عبر اللواءين 80 واللواء 141 وتشكيلات عسكرية روسية أخرى موجودة هنا مثل كتيبة 94 مضاد دروع، كتيبة 214، اللواء 31، كانت قد تقدمت في هذه المنطقة وسيطرت على كامل هذه المساحة. هي تشكيلة مختلفة من القوات تحاول التعامل مع القوات الروسية وتتقدم، وقد سيطرت على كامل هذه المنطقة بعمق 2.75 كيلومتر بامتداد أكثر من 4 كيلومترات. القوات الأوكرانية تحاول الحصول كانت على نريف كاليفستوفي لتشكل نقطة هامة جدا للغاية لمنطلق لإمداداتهم من داخل جنوب دونيتسك نحو العمق أكثر فأكثر. بعد توغل الوحدات الأوكرانية بشكل مكثف، ما الذي فعلته القوات الروسية؟ هنا نصل إلى أمر هام للغاية. الجيش الروسي بدأ باستخدام تعزيزات مختلفة، فجرى نشر كما تلاحظون الفوج السادس دبابات والفوج 228 في هذه المناطق مع الفوج 80. جرى استخدامه النوفا بافليفكا في دانيبرو إلى هذا الاتجاه مع قوات أخرى من الكتيبة 657 مضاد دروع وتشكيلات أخرى جرى وضعها في المناطق الخلفية مع قوات إضافية جرى وضعها باتجاه فوزرسينكا. في حال حاول الأوكران الضغط أكثر باتجاه الجهة الجنوبية، هنا جرى وضع الفوج 1461 في محاولة أيضا لاحتواء أي عملية تقدم روسية أوكرانية قد تحصل في هذا الاتجاه. نشر الجيش الروسي قواته على طول هذه المنطقة. إذا نحن اليوم أمام معركة كبيرة في جنوب دونيتسك. البعض يظنه هجوما صغيرا، ولكن هي مساحة واسعة شاسعة تفيد الأوكران إعلاميا وعسكريا في حال تقدموا بها. والجيش الروسي لنرى كيف سيتصرف حيال كل هذا. هل سيحولها إلى معركة استنزاف لنقل قوات من الضفة الغربية للنهر الموجود هنا على طول المنطقة؟ هذا هو النهر الموجود على طول حدود دونيتسك، ويتم استنزافهم داخل جنوب دونيتسك. هنا علينا الانتظار. فيما يتعلق بنوفا بافليفكا، جرى إرسال قوات من الفوج 239 دبابات والفوج 422 ليتولوا العمليات بدلا عن قوات الفوج 80. أما فيما يتعلق بجبهة زابوروجي، كانت وحدات من الجيش الروسي وحدات اللواء 60 مع تشكيلات أخرى
تقوم بعملية التقدم في محيط دوبروبيليا وبريلوكي، وقد سيطرت هذه القوات على هذه المساحة الموجودة هنا باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ تقريبا 1 كيلومتر مربع بامتداد 1.34 كيلومتر على طول المنطقة. هنا أغلقت القوات الروسية هذا الجيب. هتلاحظون أن الجيش الروسي يعمل كان على إغلاق المنطقة، فطبعا بالأمس جرى السيطرة على هذه المساحة واليوم على هذه المنطقة، ويحاول التقدم على طول الخط الموجود هنا نحو الأمام لإغلاق هذه المنطقة هنا أمام القوات الأوكرانية على طول هذه المساحة شيئا فشيئا. ولكن ما يواجهه الروس من مشكلة هنا في هذا القطاع هو أن الوحدات الأوكرانية تهاجمهم أيضا من الشمال ومن الجهة الغربية، وبالتالي يعني في حال تقدم الجيش الروسي وسيطر على هذه المنطقة، وفي حال كان الأوكران يتقدمون وسيطروا على هذه المنطقة، سيكون حينئذ كل ذلك يعني بدون الفائدة التي ينوون تحقيقها بربط هذه المناطق كلها ببعضها البعض تصبح واحدة. لذلك هو سباق بين الطرفين على إحراز هذا التقدم. وكذلك العمليات في جبهة دانيبرو في شمال زابوروجي هنا هي طبعا مرتبطة مباشرة باتجاه جنوب دونيتسك، حيث لا يزال الجيش الأوكراني يشن بعض الهجمات في هذه المنطقة، فيما الجيش الروسي يواصل شن عملياته بهذه المنطقة. نحن أمام موجات هجوم كبيرة تمتد على 3 مقاطعات: دونيتسك، زابوروجي، ودانيبرو، في كامل هذا القطاع. حيث أشير لكم سأضعه باللون الأصفر هنا، تشهد المنطقة هنا ككل عمليات بين الروس والأوكران، إضافة إلى هذه الجهة الموجودة هنا، حيث الجيش الروسي يواصل التقدم باتجاه أوريخيف على طول هذه المساحة. على طول هذه التحصينات تقدمت الوحدات الروسية، سيطرت على هذه المنطقة باللون الزهري. تلاحظون عمق التقدم للجيش الروسي بلغ 1.79 كيلومتر بامتداد 1.58 كيلومتر. معركة كبيرة كما قلت لكم، علينا الانتظار إلى أين ستؤول الأمور. المحاولات مستمرة. طبعا اللون الزهري في موضوع التحصينات يرمز إلى الأسلاك الشائكة. تلاحظون أن الجيش الروسي لا يزال يتحرك على طول المنطقة هنا كما أشرت لكم، وفي نفس الوقت تستمر المواجهات في اتجاه يابيلسكي. يصر الجيش الأوكراني على البقاء في هذه المنطقة وهذه المنطقة في محاولة للدفاع قدر الإمكان. أيضا هناك بعض الأمور اللافتة يعني في اتجاه المنطقة هنا في القطاع الغربي من زابوروجي لا تزال المعركة قائمة وبقوة، ولكن الروس حتى لحظة يحاولون الدفاع. تلاحظون خريطة السيطرة لم تتغير منذ عدة فيديوهات. علينا الانتظار أكثر كيف ينوي الروس التحرك، كيف ينوي الأوكران التحرك. هذا أمر هام للغاية. أما على صعيد العمليات في جبهات أخرى فكان هناك يعني عمليات مستمرة في جبهات ليمن، كراماتورسك، كوبيانسك، سومي وخاركيف، لكنها لم تسفر عن أي تغييرات في خريطة السيطرة. الاشتباكات لا تزال مستمرة، والضربات بالدرونات من قبل الطرفين باتجاه الداخل أيضا مستمرة. أي جديد سأوفيكم به لاحقا. تأكدوا من الانضمام للقناة، وشكرا دوما لوقتكم الثمين. تأكدوا من دعم القناة، مشاركة الفيديوهات، وإلى اللقاء بفيديو آخر.